ميس ازول ازول خويا. علي السلام عليكم خويا. السلام. توفيق السلام عليكم خويا. نهى السلام الله يحفظك خويا. الحمد لله الحمد لله tout va bien. ميس ان شاء الله ان شاء الله على ربي ان شاء الله خويا الله يحفظك. سامر الحمد لله خويا الحمد لله. سليم انا ما نقدرش نطالب الخروج ولا من الخروج، انا ماهيش لتم ماهيش في الجزائر، بصح انا راني معاه كيما كنت في 2019 كيما راني اليوم معاه، بصح ما نقدرش نطالب الشعب قال راح تخرج برا ولا، وانا راني ما كاش. كون جيت لتم في الجزائر كوني خرجت بكل صراحة، mais vu que مانيش في الجزائر ما نقدرش نطالب هادشي. الله يحفظك خويا، merci merci، courage à toi aussi خويا. ميرسي خويا. طازو انا معك، الله يحفظك خويا، ميرسي. جمال الحمد لله خويا الحمد لله، اونتيالكم مالفين مالفين. واش ننصح الحراك؟ ننصح في هاد الحراك هاد المرة il faut pas faire les mêmes erreurs، ما نعاودوش نديرو الغلطات اللي درناهم بكري. يعني هذه هي النصيحة الأولى، هذه هي الحاجة اللي لازم الناس توقف عليها. Il faut pas يزيدو يتفرقوا. غلطنا درنا غلطات في 2019، أنا واحد درت des erreurs، إن شاء الله هاد المرة ما يتعاودوش. شريفي سمير خويا الله يحفظك خويا، merci beaucoup mon frère، بارك الله فيك. كمال كمال مولا ما il n'est pas là pour défendre les entreprises, il n'est pas là pour ça, il est là pour défendre les intérêts تاع الناس واحد اخرين، ماهمش تاع les entreprises en tous les cas، ماهمش تاع الشركات الجزائرية. وعنده d'autres intérêts qu'il doit gérer، ويا حليلو مسكين على كل حال. الله يرحمه الله يرحمه. Non ما كاش على بالي، ما سمعتش. دوك نعيط، دوك نكمل نعيط. الله يحفظك مطرنا، يعطيك الصحة خويا، ربي يرحمه ويوسع عليه. ميسادي الله يحفظك خويا، bonsoir خويا، الله يحفظك. لازم نديرو بهم واش حبيت، وعندهم حرية التعبير. Bon, السلام عليكم. صافي، ان شاء الله خويا، ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. واش غنقول لخويا؟ تواتي، الحمد لله، elle va mieux، elle va mieux، ça va mieux. مساء النور خويا، مساء النور خويا. Bon، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. J'espère que tout le monde va bien. Bon, la situation تاع ma mère est toujours la même. Rien n'a changé. Toujours en prison. ما حبوش يدوها للسبيطار à ce jour. كيما نقولوا نعاودوها، معتبرة شهيدة وحسبي الله ونعم الوكيل فيهم. وجميع واحد يحب يدل واحد يندل، واليوم راهم يندلو، اليوم راهم يندلو. وهم ماهمش حابسين على كل حال. اليوم بعثوا لي convocation، قال لك عندي شركة في السنغال اللي تجيب la marchandise algérienne. بعثوا لي في الجزائر في المحكمة تاع شراقة convocation لشركة سنغالية، ماشي ما باسمي، باسم شركة سنغالية. عندنا une justice ما شاء الله ولا تخدم على l'international. تمنينا تروح تجيب لنا دراهم العصابة وتجيب دراهم العصابات اللي هم برا، هما لاتيين بلي يهضر على تبون ولي ضد تبون. تكون عصابة مع تبون راك مليح، ما يهمش problème تاعهم. وراك تشوفوا la situation اليوم، la situation تاع فرنسا اللي انا مانيش مأمن بها بكل صراحة. La situation اليوم واش صاري بين الجزائر وفرنسا هي فيها جوج، à mon avis، هذا l'avis تاعي، يا ماكرون متفاهم مع تبون و c'est une très forte probabilité. شوف، vu que عميروش وبيب كما سيدي سعيد والكراكوز الاخرين كاع معاه في الرئاسه، مستحيل راهم ضد فرنسا، مستحيلات. تبون متفاهم مع ماكرون، نقولها ونعاودها، تبون متفاهم مع ماكرون. ماكرون كان يهضر مع les، كان كل واحد يهضر على الجزائر هو يعيط له، ماكرون en personne يعيط les sénateurs تاعو، يعيط له، يقول له ما تهضروش على الجزائر، انا دوك régler المشكل. و comme par hasard ماكرون ينوض يدير la décision à la veille تاع le 8 اوت. دايم خوفتهم، هذا كاع مخوفهم le 8 اوت. تلقى ماكرون ينوض يهضر. هذه c'est une probabilité، مانيش نقول بلي هذه الحقيقة ولا ماشي الحقيقه، mais انا tant que pour moi، tant qu'il y a un عميروش secrétaire particulier du président، tant كاين un بيبي، tant كاين un كمال سيدي سعيد، و tant كاين هادوما اللي ولاد فرنسا تاع الحقيقه. وهادوما بالك تقولوا عليا دوك مهبول، mais مع الوقت vous allez le confirmer بلي هاد الناس هادو هما ولاد فرنسا تاع الحقيقه. ما كاش ولاد فرنسا واحد اخرين. ماشي المعارض هو اللي وليد فرنسا ولا وليد تركي ولا، non، هما اللي ولاد تراكا، ولاد les Français، ما يكذب عليك حتى واحد. وانا tant que مازال ما شفتش فرنسا زبدت الاملاك اللي عندهم في فرنسا تاعهم وتاع ولادها وما جبدوهم لهمش وما بلوكاو لهمش les biens تاعهم، pour moi هذه كاع راهي خرطي في الخرطي. Pour moi ما كانش منها. جاب يا ربي بعثوا له bouée de sauvetage لتبون، parce que لازم له un problème extérieur، vu que هو les problèmes intérieurs ما قدرش يريغليهم. بعثوا له un bouée de sauvetage اللي هو ماكرون ويسلك فيه. هذه c'est une probabilité لي انا. Mais tant que هاد l'équipe مازالها في الرئاسه, j'ai beaucoup de doutes باللي صح كاين un vrai problème بين تبون, en tout cas تبون et ماكرون. هذه مانيش مأمن فيها. واذا صح الانسان لو يدل في شعبه, هذا ال gouvernement اللي يدل الشعب الجزائري, لو يدل في ولادو, لو يدل في الاخر, راهو قاعد يندل من عند فرنسا. حنا معانا يهدر, تهدر معاه ادوه الحبس, 10 سنين حبس, ديروا له راجل فحل ما شاء الله. وكي فرنسا دارت واش دارت, bon, c'est des trucs, pour moi c'est pas aussi grave que ça. ولا يقول لها non, انت بديتي وانت. هذا هو المدلول. الانسان المدلول هكذا يدير, يدل ولادو ويقبل الذل. ولا ما فهم حاجه اللي ما فهمتهاش يا اخي, هاد الناس هادوما حابين يقطعوا العلاقات مع فرنسا, وعلام يديروا الحياه هذه؟ خلاص, فرنسا قطعت العلاقات, قطعت العلاقات, السلام عليكم على خير. اللي هو ال problème, وين راه المشكل؟ انا حاب نفهم وين راه المشكل. هاي قطعوا العلاقات, قطعوها, ولا vous avez beaucoup d'intérêts؟ عندكم les intérêts بزاف التم؟ دراهمكم من التم ولا une partie تاع دراهمكم من التم؟ هي كونوا رجال, كونوا رجال وقال oui, حنا فرنسا ما نسحقوش علاقه معك. Ils vont pas le faire, ils vont pas le faire. واليوم اللي راهو يسوفري réellement, اللي راح يسوفري كون نطبقوا هذا الشيء كاع ويلحقوا حتى ل 68 ولا, هو الشعب الجزائري اللي هرب بالبوطي مسكين, هز البوطي وهرب parce que ما لقاش المعيشه في الجزائر, راح لفرنسا باش يعيش, هو اللي حيسوفري ماشي هما. هو اللي va avoir des problèmes, هو les associations تما اللي ما يعاونوا فيه واللي ما يعاونوش فيه, et ainsi de suite. يا حليل, سماه l'Algérien مسكين هرب من الجزائر, هرب من الظلم والحقره باش يروح, يبقوا يتبعوا فيه ويعيطوا للناس. انا ومحيريني في حاجه واحده برك, هم يعيطوا la diaspora تاعنا, يقولها ارواح. وين يجوا؟ وين يجوا؟ وين يجوا؟ بكل صراحه, وين يجوا ينفيستيو؟ روحوا تنفيستيو, ياكلوهم دراهمهم, يمرمدوهم ويعاودوا يحاوزوهم. انا بكل صراحه وبكل نصيحه دي اخويه, la diaspora algérienne, حذاري ديروا فيهم ثقه. Attention, هم يهفوا فيكم وبالك تقولوا هاد les discours هادو لم يديروا لكم ورواحوا مرحبا بكم, يفتحوا لكم الباب ويدير تجو راح تمرمدوا. راحوا حني مرمدوكم. Alors mon conseil, نساو تدخلوا للجزائر, en tout cas pas في هاد la période, ماشي في عصابة تبون. Concernant الحراك تاع غدوه, انا ما نطالبش الناس تخرج ولا ما تخرجش, وما نقدرش نطالبو vu que انني في l'étranger, مانيش في الجزائر. وكي مانيش في الجزائر ما نقدرش انا من l'étranger نقول يا شعب خرجوا. هذه باش نديرها ما نديرهاش وما نقولهاش. Mais كاينه حاجه, انا كون جيت في الجزائر نخرج, انا كون جيت في الجزائر نخرج, وكون على بال ندخل الجزائر وما يشدونيش في المطار, والله غير ندخل. الله غالب, على بالي بلي ما نلحقش نلحق المطار يهزوني, alors ما نقدرش نجي. Alors باش نطالب على الحراك ما نقدرش نطالب قال يا جماعه خرجوا غدوه كاين حراك وخرجوا عليه ولا لا. بصح كاينه حاجه, الناس اللي ما قراتش عليها وما داتش العبره, ما داتش العبره كيف راكم تخونوا في الناس وعلاه راكم تخونوا في الناس يا les influenceurs اللي راهم يخلصوا فيكم, يا les influenceurs اللي راهم يطبعوا فيكم على راسكم, يا les hommes politiques, ما تخونوش الناس. اللي يحب يخرج ما تقولوش ما يخرجش, وما تخونوش تقولوا بلي ايادي خارجيه راهي تخرج فيهم. ما كاش ايادي خارجيه، ما كاش. وعلاه في 2019 كانوا ايادي خارجيه؟ يا اخي، 2019 هو اللي لحق تبون اليوم للسلطه. وعلاه ما قلتش عليها ايادي خارجيه؟ وعلاه اليوم ولينا نقولوا في ايادي خارجيه ولينا نخونوا في الناس ونقولوا على الناس بلي خيان، واللي يخرج خائن، واللي يخرج بالك الجزائر تتحرق ولا تتحرق الجزائر؟ ما فهمتش. سمعت واحد influenceur قال لهم كنت تخرجوا، ويحلف بربي، قال لهم غير تجي المروك تدي تندوف. هذا اللي قال هذا الشيء، اللي يهضر في هذه الكلمه، حركي. انا نعتبره كحركي، ماشي اللي يعارض، اللي حركي اللي يقول كلام كيما هذا. سما انت يا انسان، الدولة الجزائر هذه ما فيهاش دوله، ما فيهاش جيش، ما فيهاش بوليسيه، ما فيهاش une armée forte، باش نتايا غدوه كي يصرا حراك غدوه يصدموا علينا. Mais est-ce que t'es normal؟ Est-ce que راكم normal؟ الناس اللي تهضر في هذه الهضرات، وكل ما تكون كاينه معارضه حين ترجعونا سوريا وحنا رجعونا ليبيا. Mais راكم ملاح؟ وعلاه هاد الشيء؟ شوف، لو يبعث فيكم يقول لكم قولوا هاد الهضرات، راهو حب يطيح بقيمة الجزائر من الاخر، حب يطيح بقيمتها وحب يسب les institutions de l'État. هذا واش راني نفهم، parce que مستحيل البلدان كاع الناس تعارض فيها، ما كانش بلاد ما فيهاش معارضه، ما كانش بلاد ما يخرجوش الناس يمانيفيستيو، ما كانش بلاد وين الناس ما تضربش على حقها، ما كانش، ما تكزيستيش. بلاد محترمه فيها الناس تمانيفيستي، فيها معارضه، فيها هاد الحوايج، ce qui est normal. هذا هو اللي يبين لك باللي كاين شعب واعي، كاين دولة قايمه، وكاينه opposition، وكاين الناس تاع السلطه، وكاين هذا الشيء. Pourquoi à chaque fois que الناس تحب تدافع على حقها يجوا ناس يقول لك هادو خونه؟ علاه؟ Pourquoi؟ فاش خونه؟ فاش خونه؟ هزوا سلاح وقالوا ندخلوا فرنسا؟ هزوا السلاح وقالوا التراكا يدخلوا؟ هذا يا خوتي، pour l'instant لو يدخل في les Turcs ويدخل في les Français، c'est bien vous، c'est pas الشعب ضعيف مسكين. ماشي الشعب اللي يتميزر باش يدخل خبزته الليله للدار، ماشي الشعب اللي يضرب في الحباسات parce que يعارض وقال جوج كلمات. ماشي هذا هو الحركي، ماشي هذا هو le traître à la nation. Le traître à la nation اللي يمد في les projets، في les contrats، les pays étrangers، وما يخلي les entreprises تاعو ما يخدموش. Le traître اللي يخدم في صالح بلاد اخرى اللي راهم عندك في الرئاسه، وبروفيناها لك على ton petit secrétaire وما درت عليه والو، ومن بعد تبعت les présumés influenceurs، présumés politiciens، présumés ما عرفتش شنو، يخونوا الناس اللي راهم عياو، تعبوا. الناس تعبت خاوتي، تعبت، تعبنا كاع، تعبنا. انا واحد تعبت، ما حقي ما نعارضكش، اللي عارضك خاين. وهذا واش تكون انت يا سي محمد؟ نبي وما على بالناش؟ ماكش نبي يا سي محمد، ماك رسول، ماك نبي، ماك رب، ما راك والو. Tu es qu'un président، طحت في situation جاتك زهرت لك، هاك président اليوم. احمد ربي وشكرها، parce que انت ما كنتش تامن فيها في حياتك كل، مستحيلات كنت تامن فيها. اليوم راك président، surtout الناس اللي معاك. انت قال معليش، خدمت شاف دايره وطلعت والي ودرت وزير ودرت وزير الاول. الناس اللي معاك هذوما كاع، الحركه اللي راهم معاك والخيان اللي راهم معاك، اللي راهم ils sont en train de se venger des institutions de l'État. ونقولها ونعاودها، ولا كون شادين les institutions، فيقوا لعمركم، فيقوا لعمركم. راهو عندكم نتوما des haineux راهم في الرئاسه. Vous avez des haineux، des gens qui ne croient pas في l'État، des gens اللي راهم ضد الدوله، صح؟ ماشي المعارض اللي راهو ضد الدوله، c'est الناس اللي راهي في الرئاسه هي اللي راهي ضد الدوله وضد مصالح الدوله. ما يكذبوش عليكم. واقسم بالله، واقسم بالله، واقسم بالله، الناس اللي راهي ضد الدوله وضد les institutions de la République، c'est des gens qui sont à la présidence. ما راه في حتى بلاصه. ما يكذبوش عليكم، ما همش يكذبوش عليكم. كاع خيان كاع. عميروش خاين. خائن، نقولها ونعاودها. عميروش، c'est l'un des plus grands traîtres de la nation. Il est secrétaire particulier du président, c'est Mohamed. Secrétaire particulier du président. هو il défendait les intérêts de la France. واليوم زعما راكو ضد فرنسا، ما كوش ضد فرنسا. فرنسا و même فرنسا elle défend ses intérêts. Chacun défend les intérêts تاع بلادو سي محمد. كل واحد يديفوندي بلادو. انا ما نلومش فرنسا كي ديفوندي بلادها، الله يسهل عليها. بلادها سي محمد. كيما ديفونديش على بلادها، شكون ديفوندي عليك؟ انت ديفوندي على بلادك. C'est à nous de défendre notre nation. C'est pas à la France de défendre nos intérêts. Chacun défend les intérêts de sa nation. كل واحد يدافع على بلادو. هذه حقي سي محمد كيما هو حقه. كيف انا نلوم واحد يديفوندي على حق بلادو؟ يديفوندي على حق بلادو، الله يبارك بصحته، c'est un honneur كاع. Mais est-ce que انا ندافع على حقوق بلادي؟ هاي la question. Est-ce que اليوم هاد السلطه الحاكمه راهي ديفوندي على les intérêts تاع بلادنا؟ Non, non et non. كاش منها؟ ما كاش منها. هاد السلطه ماهيش ديفوندي على حقوق البلاد، هاد السلطه راهي ديفوندي على مصالحها الشخصيه. Elle est en train de défendre ses intérêts personnels. ما يكذب عليكم حتى واحد، راهي ديفوندي على les intérêts تاعها. ومازالهم يخونوا في الناس، قاعدين تخونوا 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 تخونوا. Au moins قال معليش. وهذا شوف يا تبون، هاد المره يدخلوا الشعب، هذه تبين حقيقة أمرك. أنت اللي كنت تقول الحراك المبارك، نشوفوك غدوة، نشوفوك غدوة يدخل الشعب وش راح دير. On verra. هنا حتبان. حنا معناك بنت في حقيقة أمرك وبينت لنا وجهك الحقيقي. غدوة حنشوفوك إذا كاين الشعب خرج، نشوفوا على حقيقة أمرك، parce que toutes les décisions حيكونوا من عندك، ما يكون من عند حتى واحد. ونقول للشعب: votre ennemi, ce n'est pas l'État. العدو تاعكم ما راهيش الدوله، ما يلعبوها لكمش، parce que هما كاع واش حنا يديروا. عندي une grande expérience كيفاه حندير لكم la manipulation. بالك بالكو يلعبوها لكم. المشكل تاعكم ماهوش مع la police، ما راهم مع العسكر، راهو مع un gouvernement، مع une mafia qui est aujourd'hui au pouvoir. Il n'est pas ni مع l'armée, ni مع la police, ni مع n'importe quel service de sécurité. المشكل تاعكم ماهوش لتم. نتوما الشعب و la police شعبي والعسكري شعبي كيما نتوما. ما يلعبوها لكمش، بالكو يدخلوكم في حيط معاهم. Les services sécurité حين يديروا خدمتهم، ما كاش انت ما يصراش مشكل، normalement ما يصرا حتى مشكل. Je vois pas علاه يقدر يصرا مشكل. ما تدخلوش في هذوك الحكايات تاع دوله مدنيه وماشي عسكريه، هذه كان نقول لكم ماشي وقتها. ونقول لكم حاجه، والله غير par expérience، كون غدوه تجي une classe politique حقيقيه، une vraie classe politique تاع الصح، ناس تاع الدوله، des hommes politiques تاع الحقيقه، والله العظيم غير l'armée ما تزيد تدخل روحها ولو كان غير تدخل، ماشي غير الكازرنات، ما تزيدش نسمعوا بها اصلا. اليوم الوقت ال problème اللي عندنا، نقولها ونعاودها، ال problème تاعنا راهو في les hommes politiques، راهو في le civil. هو المشكل الكبير اللي راهو كاين في الجزائر. المشكل الكبير انه عندنا des hommes politiques ماشي faibles, incompétents, faibles, traîtres, voleurs. Ce n'est pas l'institution militaire qui est vraiment le problème. والله ما هي المشكل العظيم، اقسم بالله ما راه هي المشكل. المشكل راهو في هاد الناس اللي يجوا يحكموا الكرسي و ils commencent à faire n'importe quoi, qui sont très très faibles، وهما اللي يخلوا l'institution parfois تدخل روحها، وهما اللي قاعدين نهار كانوا يهضروا بها يهضروا بها يهضروا بها. انا je comprends pas علاه تهضروا بالجيش الحيوان. الجيش الحيوان في بلاصتو، هو في بلاصتو، ما عندكم علاه تهضروا عليه وما عندكم علاه تهضروا به. هاد الناس اللي في السلطة واللي تحكم اليوم des postes، تلقى وزير يهضر بالعسكر، تلقى ما عندهش شنو، حاكم association يهضر بالعسكر، حاكم الاخر يهضر بالعسكر. واش دخل العسكر في الوسط؟ انت بمشاكلك، هذيك اللي مشاكلك انت سي محمد، هذيك اللي ال poste اللي حاكمو وال institution اللي حاكمها، هذيك اللي لها مشاكلها. روح ريقلي مشاكل الشعب. ما تحاولش تقول الجيش ما تحقش، الجيش ما يسحقش تسكرو، n'a pas besoin de toi. بكل صراحه، وانا نقولها لكم، المشكل اللي عندنا c'est un problème de gestion، c'est un problème de gestion. عندنا des politiciens véreux، des politiciens اللي ما يعرفوش واش معناتها la politique. هذا هو اللي يلحقنا à chaque fois le point de départ، ومن بعد نحصلوا حنا في العسكر، العسكر، العسكر. نسيو نجيبوا ناس عقال، des gens aptes à gouverner حقيقه، ونشوفوا من بعد الجيش دخل روحه ولا ما دخلش روحه. Et je suis sûr 100% باللي l'armée ما تجيش تدخل روحها في حتى حاجه، ما تجيش تدخل روحها. Même هي تحوش تخطي تخطي خطي راسي، même هي تقول خطي راسي. À chaque fois يدخل في المشاكل، يدخل في المشاكل، يدخل. نهار يجيو des politiciens تاع الحقيقة وين. بصح باش نلحقوا لهذا الشيء، on doit construire des institutions. لازم نبنوا des institutions، لازم نوليو ما نخافوش، لازم ما نخافوش كي يجيك المتطرف à droite، المتطرف à gauche، les institutions de l'État ما يبوجيوش. حنا اليوم خايفين، هذا اسلامي، هذا gauchiste، هذا كذا، هذا كذا. Mais c'est normal تخاف اليوم، parce que اليوم الوزير اللي هو الوزاره، ال président اللي هو الرئاسه. Non، le président n'est pas la présidence. La présidence حاجه، le président حاجه، un ministère وزارة حاجه، le ministre حاجه. Le ministre يكون اليوم، غدوه ما يكونش. ال président يكون اليوم، غدوه ما يكونش. لازم نلحقوا وين نديروا نبنوا دولة وين un président يروح، دولة تمشي، ال ministre يروح، ال ministère يمشي. ماشي واش يسيني ministre اليوم و les décisions اللي يديهم اليوم وزير، كي يروح الوزير يروحوا les décisions معاه. Non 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 non، هذه ماهيش دولة. على بها toujours خايفين، toujours عندنا مشاكل، toujours ما لازمش تخرجوا، ما ديرش، مش ديروا. Non خويا، manifester ما عادش حيدنا حتى حاجة للدولة الجزائريه. En quoi ça va déranger الدولة الجزائريه؟ فاش هاي 2019 عام واش صار؟ واش صار؟ ما صار والو، bien au contraire، bien au contraire. الحمد لله، عام ما صرا والو، ما صحت الناس كانت تخرج تمانيفيستي وتدخل ديارها والسلام عليكم. Il est où le problème؟ واليوم بكل صراحه، ال problème n'est pas le président lui-même. لازم اليوم هاد الناس يفهموا، parce que ولفوا والفوا. انا نقول لكم واش صار لهم اليوم. هاد الناس ولات تخايل، ام شايفين روحهم باللي خلاص غموا الشعب، يقدروا يسكتوا الشعب، يقدروا يديروا الشعب، يقدروا يديروا واش يحبوا. لازم يعاودوا له la dimension تاعهم، باللي هادوما اليوم هم هنا وغدوه يروحوا، باللي راهو كاين شعب اللي réclamer، parce que اليوم pour eux هما خلاص ما كاش شعب، هم هما. Mais ما راكمش نتوما سي محمد، ماشي نتوما الدولة، نتوما راكو شايدين des postes برك. زهرت لكم بديتو des postes، واليوم اللي راهو في الرئاسة وفي الرئاسه، واللي راهو مع باش وين راهو. بصح ça ne vous donne pas le droit de prendre l'acte de propriété de l'Algérie. L'Algérie هذه ماهيش تاعكم وما تاع حتى واحد، l'Algérie هذه تاع الجزائريين، et chacun a droit de dire non. لا، نتوما اللي يقول لا تدوا الحبس. سعيدة دافعت على شركات، داوها الحبس. سعيدة ترشحت، داوها الحبس. Jusqu'à quand؟ Jusqu'à quand؟ ما نعجبوش حبس له شركته، ما نعجبوش دخلوا الحبس. مش هذه دولة؟ Est-ce que هذه دولة؟ وحسابكم راح تشدوا. Et vous pensez باللي بهاد la méthode الشعب كيما الشعب الجزائري، un peuple comme le peuple algérien، 7 millions d'histoire، حياته كاع هو في الحرب. تجي نتوما يا كمال سيدي السعيد ويا عميروش ويا بيبي ويا بالقايم ويا تبون، تجيو حابين تدلوه parce que نتوما مدلولين. نتوما يدلوا فيكم الكل، تراكا يدلوا فيكم منا و les Français يدلوا فيكم مليك، وحابين تجي تدلوا الشعب. تحشموا، تحشموا، خدموا خدمتكم، طوروا بلادنا. ربي يسخر لكم، عطاكم هذيك البلاصه يفاي تخدموا، فاي تخدموا البلاد، ماشي تروحوا تخربوا البلاد. راكم قاعدين تخربوا في البلاد وتحقروا في الشعب، تحقروا في الناس. غير اللي ما طاحش في يدكم، غير اللي ما طاحش في يدكم. Vous vous prenez pour qui؟ Vous n'êtes rien. نتوما والو والو. نقولها لكم ونعاودها لكم، كنت نقولها لكم في وجهكم ونجي نقولها لكم درك، نتوما والو. Parce que كون جيتو حاجه ما ديروش راكو ديروا. كون جيتو sûrs de vous وعلى بالكم بلي راكو تخدموا في الشعب، ما تطلقوش الكراكوش تاعكم يدلوا يخونوا في الشعب ويخونوا في الناس ويخونوا في الاخر. والايادي الخارجيه نهار كامل نتوما الايادي الخارجيه، الايادي الخارجيه. وشنو هذه بلادنا؟ هذه سوق porcherie سي محمد. ما عندناش les institutions، البلاد هذه ما فيهاش دوله، ما فيهاش جيش، ما فيهاش بوليسيه، ما فيها والو. كاين غير نتوما في الرئاسه. Mais راكم مليح. الدولة كاينة وقايمة، فيها بزاف الخل. حكمتوا la justice، مرمدتوها، رجعتوها تمشي à la baguette، parce que عندكم بيبي يجري في la justice بالتليفون وال président بالتلفزيون. بصح ما تخافوش، كي تلحق للصح، نقولها ونعاودها، كاين رجال، كاين رجال، كاين رجال. ماشي نتوما الرجال، نتوما ماشي رجال، نتوما خيان. من نهار جيتو نتوما غير les complots، غير les complots. شفناكم، سيينا سيينا والو، لقينا لكم كاع العذور تاع سيدي ربي، والو. كاينه حاجه، كاينه حاجه، il faut pas تعاود الغلطه، الغلطة تاع الاحزاب السياسيه. اليوم كاين غير واحد اللي نشوف فيه راهو صح، راهو يدير في السياسه، c'est un vrai politicien، صح، هو جلال سفيان، جيل جديد اللي نتحي لهم. Il ose parler، il ose dire les choses clairement. شوف، 2019 صارت غلطة، والغلطة هذه رانا فيها اليوم. اليوم مازلنا عاودنا ولينا la même erreur تاع 2019. 2019 كانوا كاين deux clans، كانوا كاين deux clans. باش تفهموا، باش ما تعاودش تولي الغلطة هذيك. كان كاين un clan اللي كانت عندهم نيه صافية بكل صراحه، وكانوا حبوا يديروا une transition بزروال، وقال حنا نبدلو بالعقل. Très bien. انا واحد كنت ضد، انا بكل صراحه، وغلطه غلطه. دوك نقول لكم على غلطه، هي في هذاك الوقت ما كانتش غلطه، من بعد ولات غلطه. Il fallait تندار هكذاك. انا pour moi درك نشوف فيها، كون دارت هذاك الوقت بزروالي يدير la transition، كون بالك فات خير. ومن بعد واش صرا؟ انا واحد من الناس اللي كنت ضد، قلت لا لا، في راسي خلاص، سما تكسر الاخر، il faut continuer à rompre مع كلش ونروحو directement la cassure. قلنا قايد صالح هو اللي انسان جا وخشين. قايد صالح شنو؟ Bulldozer، c'est un bulldozer. وكنا نشوفو فيه النية صافية. على كل حال، كنت نشوف فيه النية صافية هكذا من بعيد. قلنا نديرو les élections بلاح بالرئاسيات. قلنا بعد الاول، قلنا بالعقل باش نروحو الرئاسيات، نضربوا عام. Les partis يسقموا روحهم مقدا, تعاود الناس تورغانيزي روحها, الحراك يورغانيزي الناس, يدير يخرج ناس من الحراك بالعقل بالعقل, عام, عامين, عام ونص, on s'en fout. واش صرا؟ دخلنا في المتاهات, دخلنا في هذا عربي وهذا قبايلي وهذا ما على باليش وشنو, دخلنا في الحكايات وكذا, وقال صالح يدير في les discours هذوك تاعو. ومن بعد انا واحد personnellement وليت نشوف باللي خلاص لازمنا un homme politique نهضروا معاه. Ça y est, لحقنا لواحد le moment وين قايد صالح ne pouvait plus gérer. خلاص لازم واحد un politicien اللي pouvait régler la situation. جا ال vote هذاك وقال قايد صالح ندير ال vote, رحنا ال vote, انا كنت مع بن فليس. ومن بعد طلع تبون, معليش طلع تبون, قلنا تبون دوك يجي ويريغلي وكذا وكذا. À la fin عاودنا طحنا في pire على بوتفليقه وخسرنا اليوم 6 سنين ولا 7 سنين اللي كنا قادرين نخسروهم هذاك الوقت, عامين ولا, وكون اليوم الجزائر بالك خير من اللي كانت, بالك en 2022 ولا كون درنا انتخابات وكل يوم الجزائر راهي مليحه. حنا الغلطه اللي ندارت, وانا واحد كنت غلط, on aurait dû passer par la transition بزروال ولا بواحد اخر. هو كان زروال هو اللي كان مطلوب, وقبل زروال قبل هذاك الضربه باش نتفقوا قبل. ومن بعد صرا ما صرا, قايد صالح عيط له, en tous les cas ما يهمش, هذه حكايه واحده اخرى. هذه الغلطه يدنا. واليوم رانا كيف كيف. اليوم كاين deux clans, انا نقول لكم كاين deux clans. كاين ناس اللي راهي حابه la cassure, جماعة تبون تروح وكذا وخلاص والسلام عليكم. وكاين واحد اخرين mais non, راهم يقولوا بالعقل ودوك من الداخل تتسقم. هما بين جوج ماهمش غالطين, بين جوج ماهمش غالطين, وبين جوج عندهم objectif واحد, انه عصابه تبون تروح, parce que هي المشكل اليوم الحقيقي تاع الجزائر هي عصابه تبون, parce que هما اللي راهم يديروا في المشاكل داخل البلاد, يكسروا في الشركات, حابين يدلوا الشعب à l'international, بهدلوا بينا, ضحكوا علينا الامات, ما خلاو حتى حاجه. هاد الناس sont en train de détruire l'État, ماهمش يدناو برك, لا راهم يدناو للدوله وهم رايحين بعيد. وما فهمتش علاه مخلينهم, والله ما فهمت. انا واحد دوك بديت je me pose même des questions, كيفاه راهم مخلين هاد الناس اليوم في السلطه؟ كيفاه انت عميروش مخليه؟ كيفاه انت بيبي مخليه؟ كيفاه انت اسمو كمال سيدي سعيد مخليهم؟ Pourquoi؟ وعلاه مخلينهم؟ هادي c'est une question que on doit se poser. هذا c'est un message اللي حبيت نمدو, وان شاء الله الخير لبلادنا. هذا ما كان, هذا واش نطلب. ربي يحمي الجزائر ان شاء الله, ان شاء الله. لا علينا, ربي يوفقكم ويعطيكم الصحة. Et à demain ان شاء الله, غدوة الجمعة ان شاء الله راح نعاود نولي les sujets تاوعي. وبارك الله فيكم, ميرسي, على خير.